جوهرة FM. جوهرة FM. الدنيا وما فيها. القائمة والقرعة وخرج رقم 1 العربي لحبيب نصر، شنو كان إحساسك؟ والله je m'attendais sincèrement. Ah bon؟ Ah oui. علاش؟ والله ما نعرفش، انا ما كنتش موجود، انا كنت في الخارج وباتصال مع الشخص اللي كلفته يقول لي راهو عيطوا لك انت l'avant-dernier. قلت له معناها مازال رقم 1، وقلت له في القرعة اكيد باش نجيو بعد الرقم هذاك. انا قلت هكاك وكاو. يا اخي كلمني هو بعد نص ساعة قال لي effectivement مبروك راهو انت رقم 1. سبحان الله. والله العظيم هذا اللي صار. ثم جوهرة FM. جوهرة FM. الدنيا وما فيها.